يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي بريرينا. يو صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير. الفيديو ديال اليوم غيكون عباره عن فلوق، غادي نخرجوا وغادي نفلوغيو بالجو برو، غنفلوغيو بلا جو برو، نشوفوا الناس واش محترمين فعلا الحجر الصحي، ونشوفوا الاجواء كي دايرين على برا، واش كاين الناس بزاف، واش قليله البشريه، واش نقارض بنادم على برا ما كاينش الانسان، ونشوفوا كاع الاجواء، ونمشيو للسوبر مارشي باش نتغداو المؤونه اللي تكفينا واحد جوج ديال السيمانات ولا اكثر. المهم الانسان يحاول يجيب الضروريات، الخضر والفواكه وداكشي اللي اساسي. واحد القضيه ما كايناش عندي الكمامه وما عنديش جل هيدروالكوليك اللي المعقم اللي كيحيد اللي كيقتل الميكروبات. هنا في فرنسا ما غاديش تلقاهم في الفرماسيان، ويمكن حتى المغرب ما كاينش، ما غاديش تلقاهم، ولكن مشيو نسولوا الفرماسيان اللي عندهم ولا لا، وديك الساعه نكملوا الطريق ديالنا للسوبر مارشي. قبل ما نخرجوا خصنا نعمروا الورقه لوتوريزاسيون كوم كوا نخرجوا ونكوشيو الموتيف، غنكوشيو زعما السبب اللي هو تمشي تتغدى، تشري المواد الاوليه. هذه كانت الورقه الاولى اللي خرجت فرنسا. دابا راه خرجوا الورقه لا فيرسيون الثانيه مبدله على هذه، فيها شحال موديفيكاسيون زادوها على هذه. ما كيقبلوش انك تعمرها في التليفون، ولكن خصك تكتبها باليد. الا ما عندكش لامبريمونط في الدار، ما عندكش كيفاش تامبريمي الورقه لاتيستاسيون. المغرب لا، المغرب تعطيوك ورقه فيها بعدا الكاشي ديال الشيخ، عندك الساعه كتعمر انت دوك المعطيات اللي خصك تعمر. هي هذه لا ديغنيغ ميزاجور ديال لاتيستاسيون ديبلاسمون ديروغاتوار. شنو هو الفرق بين هاد لاتيستاسيون ولاتيستاسيون اللي عندنا في المغرب؟ هاد لاتيستاسيون كيمكن لك انك تخرج دير اكتيفيتي فيزيك، يعني كدير سبور، ولكن ابروكسيميتي دان كيلومتر، ولا تقدر تخرج الى عندك الحيوانات الكلاب ولا المشاش، ولكن 1 كيلومتر، يعني من البلاصه فين ساكن ما خصكش تفوت 1 كيلومتر. الجو مسمس. دونك اول حاجه هي نعمرو لا دوموند، الورقه والستيلو، العقوبه. دونك دابا نكتبوا لاتيستاسيون ديبلاسمون ديروغاتوار، وان شاء الله نمشيو نخرجوا ونشوفوا الاجواء كي دايره. بنت الشميشه متحمس انني نخرج غير هاد اليدين هادي، راه شحال هادي ما نشوفوش الشمس. ديبلاسمون بور افيكتوي دي زاشا. المهم هذا هو السبب اللي غنكتب في الورقه، حيت كاينين 7 ديال الاسباب، والسبب الرئيسي اللي كيهمك انت هو اللي كتكتبو في الورقه. باش تكتب 7 ديال الاسباب كاملين وتقش على وحده، اللهم تكتب واحد السبب وتقش هو نيت. كتبت هذا ديال الديبلاسمون وكشيتو. واش انا خويا نكتبوا هادشي كامل، عرفتي شحال ديال الكتابه؟ اللهم تخرج مره واحده في الشهر، ماشي 15 يوم في الشهر. دابا ان شاء الله نمشيو نخرجوا نتغداو ونشوفوا الاجواء كي دايره. الله شحال هادي ما خرجت لبرا، 15 يوم. عرفتي راه كتجيني الزنقه في شكال، كتجيني برا في شكال. شوفوا كي داير هنايا خاويه الدنيا. واش الانسان نقارض؟ الانسان يمكن نقارض، الانسان نقارض. كاينين الطوموبيلات، يعني الناس كاينين في ديورهم، الناس فعلا محترمين الحجر الصحي. بعدا هنايا جو زوين. ان شاء الله في هذا الفلوق هذا غنشوفوا الاجواء هنا في سنازير كي دايره، ونمشيو لجوج ديال لي سوبر مارشي. واحد السوبر مارشي كنشري فيه غير الشوفان، عندهم الشوفان يا سلام كاليتي زوينه، والاخر كنشري فيه الخضره والمسائل كامله. غادي نتغدى المؤونه ديال 15 يوم ولا 20 يوم. المهم غادي نشارجي، جايب معايا الميكات في اللور، غادي نشارجيو. الهليكوبتر باقي، الهليكوبتر ديال لا سيغتي ديال الامن، كيشوفوا سنازير من الفوق، غيشوفوا اللي كيخالف القانون من الفوق يطبقوا عليه القانون. الناس داخلين ديورهم السكتو الخاوي، يا سلام شحال هادي ما شفتش الشمس بحال هكا. عرفتي يدي راه خصني واقيلا نلبس غير تيشيرت، ولكن راه كاين البرد. كيعجبوني هاد الديور، واحد فيه الاحمر، واحد فيه الازرق، واحد الصفر. واحد الديكور زوين هنايا الديور هادو الالوان. الله كالم. كنتسنى غير لحظه فاش يوقفوا عليا الجندرم ولا البوليس، نوريهم الورقه، نوري الورقه ونصور لكم داكشي كيفاش كيتم. الزنقه خاويه، ما كاين حتى واحد كيدور هنا. شوفوا معايا البلاصه ديال الزبل حاشاكم، الفوتوي. الناس كتلوح شي حاجه اللي ما عندها ما دير بها كتلوحها في الازبال، يعني تقدر تلقى اي حاجه مزيانه باقي صالحه تقدر تلقاها في الزبل. اول حاجه غنديرو هو نمشيو للفرماسيان نسولهم واش عندهم الكمامات وعندهم لي جيل هيدروالكوليك. هذا هو الشارع الرئيسي ديال سنازير. قلال الطوموبيلات اللي كيدوروا هنايا، قلال ما كثرش بزاف. ها لا فارماسي. انتم قراو معايا، قراو. Nous n'avons pas de masque, de gants, on stop. D'accord. Je peux mettre du gel parce que moi j'ai un litre de gel qu'on déconditionne comme ça. D'accord. Et c'est pour ça qu'on demande aux gens, des fois les gens ont des petits flacons dans leur poche ou
D'accord. On les remplit quoi. Ok. Ou ça. Mais ça, pour l'utilisation, c'est pas Oh, ouais, top, c'est pas quoi. pratique. Ah non, c'est pas pratique. D'accord. C'est tout ce que j'ai pour l'instant. Ok, Ouais. ok. Bah, merci beaucoup. Bonne journée. Merci. Au revoir. كنقيسش جيل الهيدروالكوليك كاين عندهم، ولكن كيخصني نجيب قرعه كتسد. كاين عندي واحد القرعه في الدار يمكن نرجع عندهم باش يعمروها ليا بالجيل. ولا جيل الهيدروالكوليك كيتباع بالعبار، والله الا الحماق. الخوا ديال بصح براسكم باللي ان سنازير تلاقاو سبعه ديال ليكا، 7 الحالات في واحد الباطو كيتقاد هنايا. 7 الحالات راه خلاوهم في ذاك الباطو، ما حيدوهمش من تما باش ما يعادوش الناس. هنايا البلاصه ديال لي بيس، والبيس ما كيدورش هنايا، البيس ما كاينش. دونك الحاجه اللي غنديروها نمشيو للسوبر مارشي ابي، ما بعيدش بزاف، تقريبا واحد 10 ديال الدقائق من هنايا. وغادي نمشيو للسوبر مارشي اللي كيقبلوا لي تيكي ريستو. لي تيكي ريستو هما دوك لي تيكي اللي كتقدر تشري بهم سواء في لي ماغازان، سواء تمشي تاكل في ان ريستو كتخلص بهم. الشركه كتعطيهم لك وكتخلص تقريبا 30%. الثمن اللي تيكون في كل تيكي ريستو على حسب الشركه وعلى حسب البوزيسيون ديالك في الشركه، واش كادر ولا تكنيسيان، كل واحد وشحال، مثلا 9 اورو 8 اورو. المهم لي تيكي ريستو مزيانين وخاصهم يداروا في المغرب. بغيت نوريكم لاكار ديال التران مسدوده. هاد الطواله هادي تقريبا خاويه، ما كاينش الحس ديال البشر الا الطوموبيلات. في خطر، نحن في خطر يا اخوه. يهربوا. احسن شوفان شريت واحد الان في فرنسا. كما كتشوفوا دابا الصف هنا تقريبا 2 متر بيني وبين هذا السيد، داك اللي من بعد حتى هو. المهم كاين ليسباس. دابا غنجي لهنايا نتسنى نوبتي متى دوز. وديك السيده حتى هي دارت جيل الهيدروالكوليك يديها. المهم كلشي مقاد عندهم، يعني كاين لي جيان وكاين لا سيكوريتي مقاد ديال المسائل ديالهم. Bonjour. Il vous faudra du pain? Non, merci. Carte du magasin? Non, je l'ai pas. Voilà. De rien. Merci monsieur, bonne journée. À vous également. Au revoir. حاجه عجبتني في هذا البتي ماغازان هذا، عندهم هنا التعقيم، كلشي التعقيم. كاين جيل الهيدروالكوليك، لاكيس والبلاصه فين كيدوزو لي زارتيكل حتى هما تيعقموه. دونك تيعقموا كلشي، يعني برافو. عقمت عندهم بعدا يدي حاجه مزيانه، وعقمت حتى الكاميرا. هنايا كيبان بحال الصحراء. هنايا ديما كيكون عامر بالطوموبيلات، حيت عامر هنايا بلي ماغازان. الصال ديال السبور فينا هما اليامات فاش كنا كنترينيو. قربنا لذاك السوبر مارشي فين كتقدا باش نتقدا المسائل ديالي اللي خاصني، ونرجعوا ديك الساعه للدار. اش كندير انا هنا بوحدي، هنا بوحدي، كنحس براسي بحال في الصحراء، كنحس بانسان نقارب. واخا هكاك ما كاينينش البوليس ولا المخزن، زعما مازال ما وقف عليا شي بوليس. وقف عليا باش نوريه الورقه، وكتبنا داك الشيء بالخاوي، زعما كامل اللي كيكتبوا ديك العقوبه كتبناها في والو. اخيرا وصلنا للسوبر مارشي اللي كنتقدا فيه. هادو كيقبلوا لي تيكي ريستو، وحتى الاثمنه عندهم رخاص، ما غاليينش بزاف. ولكن واش دايرين القضيه ديال التعقيم ودايرين ليجيان كما هذاك اللي شفنا ديك الساعه، الله اعلم. حنا ندخلوا ونشوفوا كي داير. جونطخ افيك لو ساك هذا و لامينا داكا. ما تبقاش والو بيديك. واش كيغسلوا هادو ولا ما كيغسلوهمش الله اعلم. بان لي عندهم ليجيان، ما نقيش بحال هذوك الاخرين اللي شفنا ديك الساعه. ولكن لي كيسيي و لي كليون دايرين زعما البلاستيك بيناتهم، يعني كتعطيه لا ديستانس، خصك تعطيه لا ديستانس. المهم نتقداو المسائل. بنان مزيانه اللي صارت. الطيشه هذه مغربيه من المغرب. وجود الخير ديال بصح، ما عرفتش علاش الناس كتضارب على الماكله وكتضارب على المسائل كامله. الخير بوجود، وجود الخير، عرفتي الخير موجود. هاكا بدا نقيسو، ما خصناش غير نقيسو وجهينا. هذا ديال الفطور كنخلطو مع الشوفان. 30 بيضه تقريبا 37 درهم ولا 38 درهم تقريبا. اخيرا وصلنا للبلاصه ديال لي بات. باقي كاين الروز، العدس. مسافه الامان كيحترموها حتى هنايا، اللي كيسيح حتى هما تيحترموها. دايرين الكمامات وكاين المسافه ديال الامان، ودايرين اللعيبه ديال البلاستيك اونتر الكليان والكيسير.
المهم المسائل اللي تقديت نتلاقاو في الدار. الشيفور ما خصكش تقرب ليه، سادين تما دايرين زون سون فواياجور، يعني ما تقدرش توصل للشيفور وانت بنادم هنا في الطوبيس بعاد كل واحد فين جالس. ولكن المشكل هو اليدين، كتبدا تقيس البلايص اللي كيقيسهم الانسان، هذاك هو المشكل. ما مزيرينش هنايا لي كونترول، ما تلاقيتش مع حتى شي بوليسي ولا شي حاجه باش يوقف عليا باش نوريه الورقه. اخوان الشميسه والحريه الله، بان لي هنايا في سنازير هاد الناس محترمين الكونفينمون، محترمين الحجر الصحي. اول حاجه خصنا نديرو باش ندخلو للدار خاص كيفتينا هو الاول بعدا مزيان الماء والصابون. خصنا نعقمو كاع المسائل اللي تخدينا، خصنا نعقموهم. الخدمه هنا بعدا هو الاول، عاد ديك الساعه الكوزينه. هوبلا. وفينكم روتيني اليومي؟ كيف تعقم التقضيه، كيف تعقم الحوائج التي تشتري، كيف تعقم البطاطس وكيف تعقم الطماطم. يلا بانوا لينا دابا، يلا تبينوا الهداك ديالكم، يلا عاوننا الشعب. غنوليو مازال من هنا لقدام نمبر 1 في التعقيم والنظافه، لان النظافه من الايمان. أشعة الشمس كتقتل الميكروبات، يعني الصباط ولا السبرديله اللي خرجتو به خصكم تحطوهم في شميش يتشمش. باش ما نطولش عليكم هذا الفلوق هذا ونوريكم الطريقه ديال التعقيم، كيفاش تعقم. داكشي كاين في يوتيوب. المغاربه دابا عارفين كيفاش يعقموا، النظافه من الايمان. بخلاصه القول من هذا الفلوق هذا، سنازير اغلبيه ديال الناس دايرين الحجر الصحي، اغلبيه ديال الناس داخلين ديورهم، والناس اللي شفنا في الزنقاره اغلبيه ديالهم يمشيو يقضيو الاغراض ديالهم، سواء الماكله سواء الفرماسيان ولا فارماسي ما عندهمش الماس، عندهم جيل ايدغو الكوليك، ولكن ما عندهمش شي قرعه بحال هاد القرع هادو اللي فيهم هاد البوشونات هادو اللي في شكل. تدوز واحد السيمانه ولا جوج سيمانات الى نحتاج داك الجيل ايدغو الكوليك، غندي يمكن نخوي هاد القرعه هادي ونديها باش تعمرها ليا ديك السيده اللي خدامه في الفارماسيان، ولاو كيبيعوا جيل ايدغو الكوليك بالعبار. يعني فكرونا صحاب جافيل، صحاب جافيل اللي كيدوزو في الحومات عندنا في المغرب جافيل. فما تنساوش تكتبوا لي كي جاكم الفلوق وكي دايرين الاجواء عندكم في الاحياء في المغرب، واش بحال هنا في سنازير ولا لا. وما تنساوش تدعموا لا فيديو بلي جيم باش تبان ريكوموندي للناس الاخرين. شكرا لكم بزاف على الدعم، تحياتي لكم، والوقايه خير من العلاج من فيروس كورونا. على مولانا.